السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في قناة ام صابر. اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم هاد الدريس هذا في الكم الاخر. هذا كملته بصح الكم الاخر باقي ما خدمتوش، لذلك انا ارتأيت انني ندير لكم هاد الدريس هذا. الى عجبكم نتمنى انه يراق لكم. ويلا بسم الله، ان شاء الله نبداو في الدرس. بسم الله. انا ركبت الخيط في الابره، غادي نبدا. كنبدا من هنا، دائما كنبدا من التحت من جهة الملاقيه ديال الكم، وكنبدا كندير ديك الحبكه. هاد الحبكة ضرورية واساسية على كل درس، تحت كل درس، يعني شكيل الدرس، ماشي دروس، يعني درس اللي كندير في الرنده، ولكن هذا كنهضر لكم على انه ضرورية قبل ما ديروا الدرس، شي شكيل الدرس في الكم او لا قبط جلابه او لا، ضروري هاد الشبكه. المهم درت هنايا وضربت هنا واحد الضربة وغادي ندير هكا كنعقد عليها. عاوتاني غادي ندير ديك الضربة اللي درت، ندير هكا، نخلي الخيط هكا ونضرب هنايا، ونحاول ما نبعدوش من بين الضربة والضربه باش يجيوك الضربات متقادين هكا. وغادي ندور الخيط لجهتي ونعقد هكا هكا. عاوتاني ندير نفس الشيء، حاولوا الضربات يكونوا متقادين، يكونوا قد قد. هانتوما دابا هاني كنحشي هنا الابره وكندير نقلب الخيط لجهتي، كنحشي هنا الابره ونخرج الخيط من هنا، نخرج الابره من هنا هكا ونعقد. هكا عاوتاني وندخل الابره من هنا ونحبك هكا. هكا عاوتاني ندير نفس الشيء. انا كندير غير بلاتي باش يبان لكم كلشي بوضوح وباش تفهموا مزيان. هانتوما هكا، ومني كيتسرى الخيط كنحشيه في الثوب كما العادة، وكنولي نحشي، يعني كنولي دابا نوريكم كيفاش. دابا واخا تنهضر ما غاديش تفهموا حتى يتسالى الخيط، وغادي نوريكم الطريقة كيفاش باش ملي كنوليو نخدموا فوق من هاد الشبكة، ماشي منين نحشيو الابره هنايا يتبعك الخيط. يعني ملي كنوليو نخدموا فوقها الا ما كنتيش محكوم مزيان الخيط كيتبعك ديال الشبكة. دابا غادي نكمل بنفس الطريقة، هانتوما شفتوا كيفاش. ومني غادي تسالي الخيط غادي نرجع لكم نوريكم كيفاش كندفنوا الخيط. نتوما دابا كما كتشوفوا انا كملت بنفس الطريقة، ومنين تسالى لي الخيط في نفس الخدمة انا غادي نوريكم الطريقة كيفاش كنحشيو هنايا. كنخشي الابره هنايا في الثوب، وكنولي هنايا في نفس هاد البلاصة منين خارجه الابره كنزيد واحد شوية عليها هنايا، لا سميتو هنايا بحال اللي كنخلي شوية الثوب ما بين الخيط والاخر، وكنولي نخرج الابره هكا، كنولي ندفنو هكا واخا تنخرجها. دابا كندير خيط اخر ونولي نكمل الخدمة ديالي. نكملوا الخدمة ديالنا هكا نفس الطريقة. هكا وهكا كنمشيو حتى كنكملو الحبكة ديالنا ديال الكم. بعد ملي كنكملو الحبكة عاد كنبداو الدرس هكا. هكا. هكا وهكا كنكملو حتى كنساليو. غنكمل هادشي ونرجع لكم. انا وصلت لهاد الملقى هنايا منين بديت، غادي نضرب هنايا اليبره هكا، وغادي عاوتاني ندير هكا، وغادي نجي لهنايا فين ضربت الضربة الاولى، غادي نجي لهنا وغادي نجمعهم بجوج هكا. هنا غادي نبدا الدرس، هنايا غادي نضرب الابره هنايا هكا. الا كتبان لكم هاد البلاصة ها هي هنايا بين هاد العقدة وهاد العقدة هكا، وكنضرب نلوي على الابره، اللويه الاولى واللويه الثانية، وكنجبد هكا هكا، كندير واحد السنينه، هذه السنينه الاولى، وكندير هكا ونضرب عاوتاني، نعقد ضربه هنايا ونضرب هنايا، ونولي نحشي الابره هنايا تحت من هذا الخيط هذا، وكنلوي اللويه الاولى واللويه الجوجه، ونطلع هكا وندير السنينه الجوجه، ونجمع ونجي لهنايا وغادي نجمع هاد السنينه هادي بهاد السنينه هادي، ونلوي على الابره هكا جوج لويات هكا، ونجبد الابره هكا، وسيسوا معها باش دير لكم هاد السنينه هادي واقفة ما تكونش مرخوفه. وغادي نجي لهنا ندير الخيط، نخلي خيط هكا، ونجي لهنا هاد البلاصة هادي، هذيك السنينه الاولى اللي درت هذيك العوينة ديالها كنحشي فيها الابره، كنخشي الابره هنايا وكنخرجها في وسط هاد الدائرة ديال الخيط، كنخرجها هكا، وكنجيب هاد الخيط كندورو هكا، وكنخرج هاد الخيط هذا هنايا باش كندير واحد العوينة، وكنجبد هكا هكا، وكنرجع نخيط. كنجي لهنا تحت من هذيك العوينة تحت من هذيك السنينه الجوجه، وكنخيط هكا. دابا تسالى الخيط غادي نخليه هكا وغادي نخدم عليه، غادي ندير خيط اخر باش نخدم عليه ونوريكم. انايا هنايا تفاديا باش ما يتسليش الخيط ولا شي حاجة، غادي نخشي الابره هنايا هنا، غادي نثبت هنا الخيط، ماشي هنا، هنايا كما كتشوفوا هكا، وكنجي لهنا وكندير واحد العقدة هكا، وكنجي لهنايا ما بين هاد السنينه وهاد السنينه تحت هاد الخيط هذا اللي درت، وكندير هكا نفس الشيء عاوتاني. كندير هنايا نلوي على الابره جوج ليات، جوج دورات هكا هاد الخيط، وكنجبد، كنبقى شاده الخيط هكا هنايا بين صباعي هنا حتى كنقرب وكنطلقو هكا. كي كنحادي فيها كتولي سنينه ماضيه ما تطواش، يعني قاصحة. كنولي عاوتاني نضرب هنايا، كنولي نضرب هنايا فهاد الخيط هذا فاش جيت هاوده درتو، كنلوي عاوتاني على اليبره جوج لويات وكنجبد هكا هكا، وعاوتاني كنجبد هاد السنينه هادي، كنضرب فهاد العوينة هادي وكنجمعهم بجوج، وكنلوي على اليبره جوج لويات هكا، وكنجي طالعه هانتوما. دابا انا كونت السنينه ديال 3، ها وحده ها جوج ها 3. دابا غادي ندير ديك العوينة اللي كنديرو في الراس دائما، هذيك العوينة كي كنجرها، راني وريتكم كيفاش، ولكن نعاودوا الطريقة كيفاش. كنخشي الابره هنايا في هاد البلاصة هادي، ونكونوا دايرين هاد الدائرة هادي ديال الخيط، كنخرج من هنا الابره وكنجبد انا هاد الخيط هذا كنرمي هذا الخيط هذا هاك، وكنجبد هذا هاك هكا، وكندير هاد العوينة هادي. دابا انا هنايا غادي نركب العقيقة، غادي نبدل الابره. انا بغيت ندير العقيقة، انا خدامه بهذا هاد العقيق هذا اسمه الزمرد، العقيق الصغير، الزمرد الصغير ماشي الكبير. الخيط كنركب العقيقة وكنضرب هنايا. هكا كنركب العقيقة هنايا، وكنولي نضرب هنايا في هذيك العين اللي قبالتها اللي حداها هكا، كنعقد، كنولي نضرب في هاد السنينه هادي اللي الفوق هكا هكا، ونولي نهبط هكا، ونولي نطلع نضرب، نولي عاوتاني نعاود نضرب هنايا. فاش كنضرب هنايا الضربة الاخيرة كنعقد على الابره هكا، ندور الخيط على الابره هكا هكا، وكنجبد. علاش كندور الخيط على الابره؟ باش منين نكون نحبك على هاد الخيوط هادو ما يجيش الضرسه عوجه من هنا، ما يجيش هاد الحاجب عوج معوج من هنا، كيجي عوج. دابا غادي نبدا نحبك هكا هكا هكا. انا ما كندير حساب في هاد الحباكه، كنحبك حتى كيتغطى هاد الخيط هذا. هكا المهم حتى كيتغطاو الخيوط، كيجي داكشي مرصي ماشي يجي مرخوف. اذا كان مرخوف غير كيتصبن كيتعوج، ما كيبقاش شاد الموقفة. حيت كنسالي كنضرب هنايا، كنعقد بحال هكا باش نبقى لا ما يهز راسو ولا ما هكا. عاوتاني غادي نكرر العملية، نفس العملية، غادي نضرب هنايا هكا، وغادي نجي لهاد الخيط هذا، والخيط غادي يكون لجهتي هاد الخيط هذا، وغادي نلوي على الابره جوج لويات هكا هكا. هذه السنينه الاولى، هذا الدرسه ديال سنينه، وغادي ندير عليها هذيك العوينة. هذيك العوينة هكا كنديروا لها، كنديروا الخيط من هاد الجهة وكنخرجوا نضربوا الابره هنايا، وكنخرجوا الابره من هنا في هاد الدائرة هذه، كندوروا هاد الدائرة هذه وكنجبدوا هاد هكا هكا. هذه السنينه الاولى، السنينه ديال واحد. دابا غادي نديرو سنينه جوج، غادي نحشي عاوتاني، نخشي الابره هنايا عاوتاني، وندور على الابره جوج لويات، ونجي نطلعها هكا غير بشوية ما نزربش هكا حتى توقف لي السنة، ونجمع دابا السنينات، نجمع حتى السنة مع هادي، كندور جوج لورات على الابره، ونولي عاوتاني هكا ندير السنينه ديال جوج. هذه السنينه ديال جوج كندير عليها هذيك، كنجي لهاد العوينة هذه ديال هاد السنينه الاولى وكنخشي فيها الابره وكنحشي هكا، وكتخرج لي ديك العوينة هكا. ها هي العوينة احنا درناها، وكنجي لهنا وكنخيط عاوتاني على الدريسه، كنولي ندير نفس العملية هنايا هكا، كنخشي الابره هنايا، ندور عليها جوج دورات نفس الشيء، ونولي عاوتاني نخشي الابره هنايا في هذاك الخيط هذاك اللي خيطت عليه، خيطت به جيت عاوده، وكنلوي الابره جوج اللويات، وكنطلع هكا غير بشوية حتى كتهود لي سنينه هكا، ونولي عاوتاني كنتقدم مع هادي، كنجمع هاد العوينة هادي، هاد السنينه مع هاد السنينه، وندير جوج لويات على الابره ونجبد هكا، ونجي لهنايا في هاد العوينة هادي كنخشي الابره هنايا. هاد سميتو في هاد الدائرة وكندير هذيك العوينه. voilà، كي كندير الضرسه ديال 3 كناخذ العقيقه، كندير العقيقة هكا، كنركبها هكا ونجي لهنا لتحت في الضربة هادي وكنضرب الابره. هكا، وكنجي لهاد الضربة هادي اللي حداها كنضرب فيها الابره هكا وكندير داك الخيوط هكا، كنضرب هنايا عاوتاني ونولي نضرب هنايا ضربه ونولي نضرب عاوتاني هنايا. كنوصل لهنايا الضربة، الخيط الثالث كندير 3 د الخيوط، ها واحد ها جوج ها الثالث، كنضرب هنا الابره وكندير عليها الخيط هكا وكنعقد. قلت لكم باش ما يجينيش هاد الحاجب هذا ملوي. دابا غادي نبدا نحبك. هانتوما الحبكة، قلت لكم انا كندير الحبكة حتى كنسد، حتى كنغطي هاد الخيوط هادو بالحباكه. ما كنحسبش انايا شحال درت، 1 ولا 2 ولا 3 ولا 20 ولا 40. المهم كيتسد لي الخيوط كيبقاوش يبانو صافي. voilà دابا سديتهم، غادي نجي لهنا ونعقد. voilà نديرو درس الثالث، دريس الثالث. نجي لهنايا وندير نفس الشيء، ندير السنينه الاولى هكا، نلوي على الابره جوج لويات وندير هكا وندير هاد العوينة هادي فوق منا، نجي عاوتاني لهنا ندير هكا ونجي لهنا نخشي الابره هنايا ونلوي عليها جوج لويات ونطلع هكا، ولا عاوتاني نجمع هاد السنينات بجوجهم وندير جوج لويات على الابره ونطلع هكا وندير ديك العوينة هكا كما قلت لكم هكا. انا وريتكم التفصيل في الاول. ونجي عاوتاني نجي هكا كنخيط على ديك الدريسه، ولا عاوتاني نضرب هنايا الابره، نضرب هنايا الابره وندير جوج لويات عليها ونجي طالعه نولي عاوتاني لهنايا لهاد الخيط هذا ونخشي فيه الابره وندير جوج لويات على الابره ونجي طالعه ونجمع هاد الدريسات هادو بجوجهم، هاد السنينات هادو، وندير الابره جوج لويات ونجبد هكا ونولي عاوتاني ندير هاد العوينة على الدريسه الفوقانيه هكا. دابا ندير العقيقة. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هكا. دابا هاد الدريسه هادي، هاد العقيقة هادي هكا، نجي لهنا نقطع بعدا هاد الخيط اللي خدمت عليه، الخيط الاولاني هكا. دائما الخيط كتخدموا عليه شوية قطعوه، ما تخليوش. نضرب هنا الابره ونضرب هنايا عاوتاني، نولي نضرب هنايا، نولي نضرب هنايا ونعقد، نضرب هكا على الابره ونعقد باش نبدا نحبك هكا. voilà نسد هنايا نعقد. voilà هكا. انا غادي نكمل هكا لا الكم ديالي ونكملو ونرجع لكم في التالي. غادي نوريكم كيفاش غادي ندير باش نقطع الخيط ونعقدو. يلا نتوما كما كتشوفوا انا كملت الكم ديالي بنفس الطريقة. نجي هنايا للملقه، الا ما كانتش باقية لكم مسافة كبيرة باش ديروا مثلا دريسه بحال هادي، غادي ديروا دريسه ديال 1 ولا ديال 2. مثلا انا دابا هنايا غادي ندير دريسه ديال 2، ندير هادي هكا، غادي ندير 1 ونزيد جوجه هكا. باش ما تبقاش البلاصة فاضية، لان ما عندناش مساحة كبيرة فاش غادي نديرو دريسه بحال هادي هكا. والخيط كنخشيوه هنايا في هاد الثوب هذا، وكنوليو نخشيو حتى كان في الاخر كنعقدوه هكا وكنقطع هكا. وال finition هنايا غنوريكم. كنحيدو هاد التنبال هذا ما كيبقاش. هكا هذا هاد الشيء اللي باقي هنايا كنديروا له هكا، كنقميوه هكا وكنعطفوه بشي عطيفه بهاد الابره هادي رقيقه باش ما كتجيش الخياطة خارجه من هنا. وكيجيو الدريبات متولين ديال الخيط. تنخيط حتى نديرهم وغادي نوريكم كيفاش. يلا دابا هذا هو الدرس ديالنا تسالى. هانتوما كما كتشوفوا، ها هو نجبد لكم الاخر. هادو هما الكميمات بجوج، ها هما، هذا واحد وهذا واحد، هذا اللي خدمته الاول هذا خدمت الثاني معكم. ها هو الدرس ديالنا انتهى. نتمنى انكم طبقوا هادشي اللي كنقول لكم، لان الا ما طبقتوش ما غاديش تفهموا. خصكم تشوفوا الفيديو وتطبقوا باش تعلموا. وشكرا على تتبعكم، ما تنساوش تبارطاجيو الفيديوهات مع الاصدقاء ديالكم. وشكرا والى اللقاء في درس قادم وجديد ان شاء الله بحول الله.